المعرض التاني بتاعي اسمه لايتنينج لايتس اللي هو خطوط النور، وعامل 27 لوحة. وطبعا زي ما انتم شايفين فيها كمية الألوان والدقة والخطوط، وكل لوحة في تعبير غير التاني. دلوقتي اللي بتشوفوا عيون ووشوش وحيوانات في اللوح بتاعتي دي بتدل عن الدنيا. في كل اللوح بتاعتي كلنا في الدنيا دي، كل واحد بيعمل حاجة غير التاني، كل عنده هموم. والحاجة الوحيدة اللي سماها هنا ربنا سبحانه وتعالى هي دي اسمها لايتنينج لايتس، خطوط النور. هو ربنا اللي نور لنا حاجة تانية. من غير ربنا هو سندنا الدنيا بتاعتنا هتقع. من غير لو خطوطي ما كانتش على اللوحة دي هتكون كلها بتربط على بعضها والدنيا مش هتكون مظبوطة. دي الفكرة ورا كل اللوحة بتاعتي. والله باسكال، وبحب قوي بيكاسو، فبحب اعمل ميكس بين الاثنين. باسكال تشكيلي وخطوط واشكال غريبة، وبيكاسو اكتر سيريس، فالاثنين بيعملوا ميكس. اكيد طبعا في ناس كتير قوي بتحب، عشان كل حد دلوقتي في مصر بيحب يملك بيته بالمودرن ارت. فالمودرن ارت والمودرن فرنتشر والبيوت المودرن محتاجه لوح زي دي عشان تعمل البيت قيمه اعلى. يعني الناس تاخدها في اليوم، تاخدها في الصالون، بيعمل لهم مزاج احلى، يعني بيخلي الفرش شكله احلى والبيت شكله احلى، قيم اكتر. الفرق ما بين الفن ده والفن التاني مثلا زي حاجه زي ليوناردو دافنشي طبعا غير، عشان ده باين اكتر. الفن ده الفن النوع اللي مش باين، اللي لازم تقعد تفكر عشان تفكر عشان تلاقي حاجه. مثلا انا افكر لما الاقي مثلا الوش ده ابقى فاهم، بتاخد وقت عشان تلاقي. وده طبعا فن عميق. بحب قوي فنانين زي جورج بابوري، وبحب مصطفى ربيع، واحب قوي وانس نور عمار، واحب قوي احمد فريد، وفي الديواني، واحده فنانه اسمها الديواني. وفي فنانين كتار قوي في مصر بصراحه شغلهم حلو جدا. والله في كتير جدا برضه زي جورج هاتويك وأليك، وفي برضه فنانين بره شغلهم حلو جدا. بتلخبط ساعات الأسامي بس عندي صورهم. يعني بحب إن الدولة ندعم الفن أكتر، مثلا نعمل ايفنتس أكتر في اللوفر المصري اللي هو المتحف الشرقي. المفروض نعمل حاجة ايفنت رسمية ندعم، عشان الفن ده بره مصر حاجة كبيرة جدا، الناس بتصرف فلوس كتيرة وهو جميل وشكله حلو وبيعبر عن حاجات كتيرة جدا. يعني في ايفنت هتحصل كمان كام شهر اسمها ارض جيب على الاهرامات، هتبقى حلوة جدا. فلازم على طول نعمل ايفنتات كتيرة زي دي، عشان دي حلوة قوي وبتساعد عن السياحة. طبعا تأثير جدي وجدتي فنانين، الفنان حسن مصطفى وجدتي أمي جمال، طبعا هم كانوا فنانين غيري، أنا فن تشكيلي. في صغري هم كانوا على طول البيت في موضوع الفن ده حاجة كبيرة عندنا. فطبعا أنا لقيت الفن بسكة تانية، بدل ما أمثل ابتديت أرسم. وكتر خيرهم طبعا إن هم أثروا فيا وعملوا الفن في عيلتنا حاجة هنقدر نفكر فيها، والتفكير خلاني أرسم. أكيد طبعا هو جدي الله يرحمه توفى في 2015، فده كان قبل ابتدي أرسم. أنا ابتديت أرسم بعد كده، وجدتي كانت في الصورة معانا، فهي كانت شافت كام لوحة ليا أدهم، ده شغل خطير، وبعتته لكام حد رد عليها قال لها لا ما شاء الله شغله حلو جدا. ده اداني بوش وأزق نفسي إن أنا ممكن أشتغل. وبس متشكر جدا لجدتي اللي هي ساعدتني في هذا المجال.